حاجه راح يكون عندي فيها مشكل. علاه نخلي حتى وسط القرايه ومن بعد نبدا يتعمر كلش من بعد ندير لي كور وندير هذه سا دون با. Salut tout le monde. Salut. J'espère que vous allez bien. Maintenant on se retrouve une nouvelle vidéo YouTube cette fois. Les maïtavana sur YouTube ou sur Instagram. La rubrique questions-réponses. Ouais, c'est toujours ça. Oui, برك راهي في يوتيوب باش لا كاليتي تكون خير ولو يكون خير. وقلنا نعودوا نعملوا 2 fois par semaine. Ouais. Entre autres الجمعة obligé نحطوا حاجة ونزيدوا نشوفوا في وسط لا سمان. نشوفوا un autre jour. De toute façon في المونتاج كي نكونوا ديسيدينا و tout sera affiché هنا. D'accord? Allez, نبداو la première question. La première question راهي تقول بلي عندها un enfant de 4 ans وحابه تخدم معاه التركيز لا ستابيليتي والكونسنتراسيون. لا ستابيليتي يعني كيف يكون مستقل. والانفون باش نقولوا يقدر يركز ويقدر يكون ستابل. الا نفهموا حاجه الوسط اللي يكون فيه لازم يكون وسط تانيت ماشي مقلق، ما هوش هو منبع القلق، سي با اون سورس اوسي دونغواس دو ستريس. الى العائله مقلقه ونحوسوا نو سي بون نحوسوا نلقاو الطفل كما يقولوا حنايا مهدن. تعرفوا بلي الطفل كي يتقلق هو يلبوج، يعني هذه هي الترجمه تاع القلق تاعو. معناتها كيف نخدموا لازم نسيطروا شويه على الوضع العائلي، على القلق اللي عندنا، على ردود الافعال تاعنا، على سلوكاتنا. دونك نوت كومبورتمون ديال الازدواجيه باش اللي ما يفهموش، باسكو كاين ناس متبعين سي دي فرانكوفون وخارج البلاد. دونك لي فرانكوفون فوالا وي. دونك راني ندير لي دو باش هذا هو لو بوت تاعي، المغزى تاعي. Donc, pour maîtriser le comportement, il faut aussi être des parents ou une famille aussi qui se contrôle, c'est-à-dire au niveau stress, niveau réaction. Donc, nous, des gens impulsifs et stressés et on veut que l'enfant soit stable. ما نقدروش نكونوا كما يقولوا حنايا مقلقين واندفاعيين ونحبوا ولادنا يكونوا يعني مهدنين. سي با بوسيبل لانه راه ينقل علينا يغوكوبي تو. هذه الاولى. انت راكي تسقي في وليدك. فوالا اكزاكتومون. لا كونسونطراسيون باغ كونتر il faut la faire avec انا جي بروبوزي دي جو هذيك تاع لي جو تاع لي enfants de 4 ans et plus. ديك تلقاهم في لو بتي ايد وكيخرجوا لكم كليكاي داكم حابين تشوفوهم. Voilà. Non, il y a une maman qui a un enfant de 3 ans et un autre de 4 ans. واللي حابه تعلمهم اللغات. Bon, 3 ans et 4 ans en principe, ils ont appris, c'est-à-dire elle veut du bilinguisme, on va du trilinguisme même, elle veut même l'anglais. Elle veut les initier à d'autres langues. Voilà. Maintenant, نشترطوا برك حاجه عليها انها يكون عنده اللغه الاولى. Donc une langue maternelle. D'accord? Donc une langue maternelle, اللغه الاولى، اللغه الام. من بعداتيك elle choisit. واش elle choisit تقول لي même je peux pas prendre une décision à votre place madame. C'est-à-dire c'est à vous, c'est à vous de faire vos priorités. Maintenant, si vous voulez que l'anglais prime sur le français, vous allez faire toutes les activités. Maintenant, vidéo ou livre, les deux. Moi, je propose les deux pour l'apprentissage. Le تعلم تقدري تعمليهم les deux, تعمليهم الاثنين. علاش لأنه des fois le livre يعلمك, c'est-à-dire des choses en écrivant, c'est des وفي les vidéos par contre c'est des حاب يقول الطفل ما يكره لكش يقدر يتبع يقدر يعني كيما يقولوا c'est amusant. Donc on choisit les deux, surtout quand on est à la maison, l'enfant يتعلم. Voilà, j'espère que vous allez réussir dans votre mission. Inch'Allah. Voilà. كاين سؤال واحد اخر. مول الخضره ميسوني. بون هذه ست فام عندها وليدها 3 سنين دخلت ولا كراش غير ما وقال لها وليدك غير طبيعي. هي شويه ما راهيش كما يقولوا ماهيش مقتنعه. ماشي مقتنعه ماهيش مامنه. نو il doit y avoir un problème puisque داروا لك لا رومار. وشنو تصبري ما تصبريش؟ عرضيه الاخصائي. عرضيه الاخصائي تو سامبلومون اخصائي نفساني واخصائي اورتوفوني. داكور. essayez de faire كيما يقولوا حنايا ان با. il faut pas عباك il faut pas حنا ماشي الوقت ما يخبي والو. الوقت يزيد يهلك الحاله. داكور. نورمال 3 سنين رانا كيما يقولوا راكي على بالك وليدك واش اكزاكتومون. بالك انت في الدار تغماركيه نورمال باسكو غير وحدكم بصح كي يخرجوا مع الدراري مع يقيموه مع لي اون فيزون لا كومباريزون المقارنه كاين دي فوا يلقاو ربما لغوي ربما سلوكي هادو كامل لازم ينشافوا. ما نزيدوش نصبروا في 3 سنين. صبر مليح ما قلناش عليه بصح في شي حالات لا il vaut mieux foncer.
دونك هنايا هذه تسكن في السعوديه وعندها ان غارسون عنده 12 سنه، قالت لك بلي لا اغريسيف مع لا ماما، يحبها بصح لا اغريسيف. تقدري تشوفي هذه حاله بروبليم عائقي، لا ريلاسيون. هنايا ما تقدريش سورتو سي ان بري ادوليسون راهو داخل في المراهقه وكل حاجه. انا لو سول كونساي نقدر نعطيه لك انك مثلا تشوفي دابور الحاجات اللي اسكو انت بالك عندك غير واحد، ما عنديش المعطيات كامل، بالك دي فوا tu es trop derrière lui, tu le juges beaucoup. Il faut voir qu'est-ce qui se passe dans la relation. Il faut se réviser, il faut discuter avec lui. allez اليوم نقعدوا ونشوفوا واش الحاجه اللي تخليك مقلق، ماشي واش كاين، واش الحاجه اللي تقلقك. ما نقولوش عليا انا باسكو يخاف يقول لي، قول واش الحاجات هكا اون جينيرال، واش الحاجات اللي يقلقوك، واش الحاجات اللي ما تحبهمش يكونوا هكذا اون جينيرال. اون بارون جينيرال الا ما تلقاي شويه دي فلاش. دونك ايسي ما تقعديش تبري في الموقف تاعك وتقولي له علاش تقول عليه هكا وانا ماشي هكا. نو بو امبورط امبورط با كيما يقولوا حنا ما نقعدوش نديروا التبريرات، فقط نسمعوا نتعلموا منا وجاي، نسمعوا واش يتقال لنا بصون يعني اون باراليل اون اكسبليك، ماشي لا جوجي اكسبليكي ارغومونتي دوني دي نو ايكوتون، نديروا كيما يقولوا في راسنا هاد لي شوز ونسيو او ماكسيموم نسقموهم. اوكي وي هذه سي اون فام كي ان انفون دو 4 ans. لو بروبليم اللي راهو عندها دوكاتيك دخلته في جمعيه اللي تري ساتيسفيت، بصح قالت لك بعيده عليا 15 مينوت. وكاين جمعيه واحده اخرى فتحت غير ما قدام دارها. يا ناس ما ديرولناش هاد الحكايه تاع الحاجه اللي قدام الدار روحوا ليها، الحاجه يعني اللي اكسيسيبل. شوفوا النوعيه دوك وليدك تقولي وحدك قلتي كلام شباب، قلتي بلي لقى روحو وعجبك البرنامج وعمل هكا ولا في سون انتيغراسيون تعاودي تجبديه باسكو تفكرت اون هيستوار ومن بعد تاع ليسونسيال. المهم في هاد الحكايه كامل شوفي وليدك الا استقر وعجبو الحال وانت وعجبك الحال ما فيها والو. 15 مينوت صافي فيها بو دو مارش وخلاص داكور. ليسونسيال يرتاح، ما نبداوش نقولوا باسكو هذه قريبه منه وهذه قريبه ماشي منها. شوفي لونفون ليسونسيال لونفون il est bien, il est à l'aise, il s'y plaît, le programme il est bien, vous êtes satisfait. الدنيا وما فيها نقطع البحور. ليسونسيال نلقى راحتي. داكور مدام. La recherche du plus facile, elle n'est pas toujours évidente. Bon, هذه سي اون مامون اللي عندها ان انفون دو 4 ans et demi، كان عنده شويه مشكل في الكلام، ومن بعد راهي تقول اكتشفت انه عنده طيف توحد. بعد شويه هكا يعني كيما يقولوا بدا يتأتأ. سي نورمال الطفل ا مومون دوني كيما عندوش يكون رصيد لغوي ابري 3 ans et demi يبدا يتأتأ باسكو علاه الافكار موجوده ولكن اللغه ما تساعدش، صدير الادوات اللسانيه اللي باش ينطق بهم ما توازيش الافكار اللي عندهم. من بعد تيك حتى في الحروف سي نورمال الطفل ماشي كي يهضر معناتها سي بون يلي سوفي، راح يجيك تاخر كيما يقولوا كلام، راح يجيك اضطراب في النطق. هادو كامل من بين الاشياء كما يقولوا اللي موجوده لانه هناك اضطراب لغوي. هي عايشه في الكويت، معروف انه على بالكم احنا في الجزائر عندنا واحد الزهر نقولها ونعاودها، نقد ما نشكي ونقولوا سي شير، سي با شير، سي اكسيسيبل. على ليترونجي سي تري شير. هذه في الكويت قالت بريز ان شارج، لا بريز ان شارج جو فو جور. هذه الي با لا سول اللي قالت لي ما في بلدان يعني هذه في الكويت قالت لك امبوسيبل بور impossible de se payer une c'est-à-dire تخلص ودير des séances d'orthophonie. C'est pas possible. En France, en France, c'est la sécurité sociale. C'est juste حتى 60 euros. بصح toujours est-il que يلزم يكونوا ماركين ويسناو دالتهم. دي فوا يسناو قريب عامين كامل. بيرسون دو لا فامي قالت لك عندي عام وشي وانا نستنى. اكزاكتومون طلقت بيا في لو فواياج بدينا نهضروا على لونفون. Vous imaginez une fois même une personne elle m'avait contacté ماشي يعني un peu de Canada aussi, elle a pas trouvé وحده من l'Angleterre. c'est يعني كيما يقولوا سي با ما يلقاوش الوقت البلاصه، يعني هما عباك كلشي مبروغرامي كلشي ولا بدراهمك ولا يعني شويه صعيبه يحلي لهم. دونك كيف نعاونها؟ انا نقول لها تبعيني سوغ راني ندير تاع الحروف، راني ندير تاع الكلام، تبعيني سو انستغرام. هذا واش نقدر نقول لك، كوني روحك انت وصاله تبعينا الا ما تلقاي دي زيدي وعاونيه انت في الدار. سي با ايفيدون بصح واش راح نقول لك، هذا واش تقدري ديري. ربي يعينكم ان شاء الله. ان شاء الله. بلا سبه فلاكريش هذا قالت لك يضحك بلا سبه.
قالوا لها يعني لي زيدوكاتريس تيماتيك بلي في دي شوز وحده بلا سباقات كان في الدار ما شفتش هذا الشيء. بون واش راهم يقولوا لك هادو عباره عن دي تري اوتيستيك باش نتفاهموا. ماتنون دي فوا حنا لوبسيرفاسيون تاعنا الملاحظات تاعنا ماهيش موضوعيه، ولكن لا يعني هذا انني نكذبك ولا نكذبهم. الفاصل شكون هو المختص. برك نتفاهموا حاجه، راح ندير دوره على هذا الشيء، على طيف التوحد، كيفاه نعرفوا باللي اسكو هذا اضطراب سلوكي ولا طيف توحد ولا برك اضطراب لغوي. هاد الاشياء كامل ما تندارش كما يقولوا في ملاحظه واحده وشويه متشعبه. ودي فوا لو بيدوبسيكيات كيشوف لا بروميير فوا لونفون بون كاين سي با بور اتاكي مي كاين يعطوا ان جوجمون 10 مينوت. كاين يفو انا تاخذوا راهي التشخيص يكون بليزيور فوا باسكو لونفون نقعدوا معاه بزاف ونلاحظوه ونشوفوه باش نعرفوا اكزاكتومون واش عنده. بالك انت معاك ما يديرهاش باسكو راكم في الدار ولا مي هو بالك سي ان ليو جديد جو نسي با اكزاكتومون مي واش نقول لك هذا الطيف توحد هذا يفو فريمون فواغ اوبسيرفي. مي ان توكا حندير دوره على هذا الشيء قلنا على فان اكتوبر ان شاء الله. Plus d'informations le dimanche vers 16h هكا في انستغرام. فوالا عندها 5 سنين ما تقراش درناها هذه عندها بروبليم دو c'est-à-dire de détachement et tout. درناها عندنا une vidéo sur ça. On a parlé de ça. L'échec scolaire. هذيك تاع من بين l'échec scolaire انه l'enfant il est pas prêt pour le détachement et tout. Il faut pas كي تبكي نحطها لكم في البتي. هاد الطفله تاع 5 سنين ما تحبش تروح تقرا ايتو il faut pas parce que تبكي ما نخليوهاش. وشنو il y a des règles à suivre et tout. عندنا une vidéo sur ça ان شاء الله تستفادي منها. عندنا aussi voilà عندنا aussi c'est là aussi c'est une maman non plutôt أستاذة تعليم ابتدائي ولا تربص ميداني. قالت لي هل تستطيعين إعطائي بعض النصائح للتدريس وكيف التعامل مع التلاميذ. أنا يلزمك دروس ماشي غير درس. امبوسيبل نجاوب على هذا السؤال، ولكن نوعدكم أوسي كو كاين دورات سور سا داكور. يعني كيف نتعاملوا الأم ولا الأساتذة كيف يتعاملوا مع ان enfant باغ اكزومبل هيبر اكتيف، ان enfant اللي بوجي بزاف في الكلاس ما يركز، ان enfant اللي باغ اكزومبل ما على باليش مي كيما يقولوا ما يقدرش عنده تأتأة، ما يقدرش يتكلم، عنده مثلا خجل كلكو باغ ما يقدرش هادو كامل. جات اون كيسيون على الخجل جوستومون راني رايحه ليها. دونك هادو ماهيش مره ولا زوج ماشي في هي طرق سي دي ميثود. كاين دي ليفر سور صح حتى في لي ليفر تلقايهم فريمون معمرين. هذه تاع استاذه نفس الشيء عندها تاني طفله ما تحبش تدخل تاني كيفاه دير لها باش تدخلها ما تبكيتو. سي بور سا دون لي زيكول يفو افوار دي بسيكولوج ولا كاين هذاك التخصص المدرسي يعني اسم مدرسي ماشي مازال اكزيستي. نورمالمون سون فيت بور سا تواجه ماشي المعلمات يواجهوا هذا المشكل. كاين دي جون سبيسياليزي يواجهوا هاد المشاكل ويوجهوا الاولياء ويوجهوا الاساتذه. عطيها توجور لا فيديو هذيك حطيها لها توجور elle est disponible في لو اي دونك سوا منا سوا منا. فوالا كاين اوسي اون في طفله 6 سنوات قالت لك تكتب الحروف الارقام معوجين بصح ملاحظه في السؤال تاعك كاين تناقض ومن بعد تقول لي بصح في القسم وفي الدار تكتبهم مليح. بون انا راني فهمتك واش حابه تقولي شو ما حبيت تقولي لي سادير كونت ال سابليك كونت elle fait des efforts تكتب كلش مسكين باسكو راهي كيما يقولوا تبذل مجهود. بصح ديك اللي كوم سا هكذا elle peut s'oublier تقدر تنسى روحها وتقلبهم لانه عندها un problème d'orientation madame, un problème de latéralité. Tout ça ça se prend en charge sinon ça va lui faire beaucoup de soucis. هذيك ندير لها لو بيلون تاعها نلقى دي problèmes de latéralité d'orientation peut-être ça peut entraîner une dyslexie. هادو كامل يحب لهم مختصه. Elle peut pas s'en sortir toute seule. D'accord. هذه معلمه في التحضيري اوسي عندها مشكل مع ان enfant. تعطي له لي كولور ما يشفاش عليهم و alors que à 4 ans on peut les faire ويعني نورمالمون يا با دو بروبليم يعني الطفل يتعلمهم. وشنو هي كيما دار الطريقه ربطت زعما نقولوا الشكل تاع زعما نقولوا تاع موزه مع الاصفر ما يفهمش يقولها اي موزه وهي تحب تقول له بلي الموزه لونها على بالي واش راهي حابه تعملوا باش يقعد انتيجامون باش يخدم فريمون ويشفى على لا ريكونيسونس يشفى. البروبليم ماهوش في هذه مدام لونفون il est pas apte. انا نقول لك من دوكا ماهوش قادر. توجور لا فيديو اللي من نقولوا حنا نهضروا عليها هادو يحب ولا يكره يفوت تشوفي مختصه
انا عندي فيديو على هاد لي زونفون اللي ماهمش مستعدين يديروا التحضير، ماهمش مستعدين، ما عندهمش قدرات، الا ما تلقاي اسباب، واسباب موضوعيه، اسباب دي روتار دو لونغاج، دي روتار psychomoteur, il doit y avoir quelque chose. Ce n'est pas vrai qu'un enfant tu répètes يبلوكي لك في لي كولور il est fort من بعد مازال برنامج طويل. Mais malheureusement on a des parents qui comprennent pas، ما يفهموش. pour un طفل عادي لا كاين يعيطوا لها les difficultés d'apprentissage، مشاكل صعوبات التعلم exactement. وراح très bien وراح يكون فيها aussi دورات sur ça parce que c'est la base تاع القرايه. اذا كان عندي وليدي يبريزونت من الديبو دي difficultés d'apprentissage، ما نحب نقول ملي يكون بيبي ملي يكون صغير وطلع، ce n'est pas normal de le laisser. dès qu'il y a la première difficulté il faut نكون معاه، نبدا من التطور النمو الحسي الحركي ونطلع للغه ونزيد كما نقولوا حنايا كل حاجه راح يكون عندي فيها مشكل، علاه نخليه حتى وسط القرايه ومن بعد نبدا يتعمر كلش من بعد ندير لي كور وندير هذه سا دون با. يفو نبدا من نتعلموا التدخل المبكر، لازم نتعلموا. اون بيرسون دو 26 ans اللي راهي تري انغواسي باسكو كاين مشكل يعني صحي عندها، ودوك يعني elle est tellement en déprime que يعني غير قادره لي معها في طرفها. bien sûr elle a peur de perdre sa maman et encore هاد l'idée elle l'angoisse si on sait jamais elle va la perdre. donc دخلت vraiment le cercle de l'angoisse et de l'anxiété. bon d'abord il vous faut une aide psychologique هذه الاولى. pire que ça aussi il faut que دوك ما تقعديش تشوفي في المرض en lui-même، شوفي كيفاه نعاون روحي باسكو هنا كتزيدي كما نقولوا تضخمي في الامور. هذا المرض يداوى، هذا المرض نقدر يفو افوار دي زيدي. هكذا دوك مرضنا كل واحد فينا معرض يمرض، ولكن الدنيا تحبس لا. Il y a des exemples magnifiques تاع des gens اللي التحدي لو ديفي يما كراي معاك باش تعاونك. ما تقعديش تقلقي روحك كي تروحي ما واش كاين، تجي غير كتعمري الفكر تاعك غير بالحاجه السلبيه، راه كتشوفي غير الحاجه اللي ما تليقش. علاش ما تقوليش ما راهي هنا حدي، علاش ما كما نقولوا حنايا نعاون روحي باش نبرا ندير دي شوز اللي تخليني كما يقولوا كل يوم قويه. il faut penser autre chose. معليش ما تخافيش، tu n'es pas seule dans la vie. et الحمد لله يا ربي الابتلاء كما يقولوا نحب ولا نكره من عند الله، وابتلانا راوي كما يقولوا كل شيء هذا راهو ابتلاء وامتحان. اذا ديري في بالك ماهيش لا فين دو موند، او كونتر بالك هذا هي السبه باش تغيري بالك كافي دي شوز دون لا في كي نيتي با تري بيان، وهذا هو الوقت اللي لازم الانسان يغير ويبدل. بوتيتر سي المومون وين راح ديكوفري حاجه في روحك فوالا اكزاكتومون اللي تكون اكسبسيونيل و elle va changer ta vie. صافي دي فوا عندنا نعم في الدنيا هذه يخليونا اننا ما نشوفوش غير هاد نوتر بوتونسيال ونقعدوا لين غير بهم وجايبينها ضحك ماشي جو سوي با كونتر الضحك وتمسخيري تو با دو تو، مي دي فوا سو لاس الي. باغ اكزومبل بزاف ناس تلقى ربي عطاهم دي زاتو عطاهم دي تروك ويقعدوا غير فيهم جو سي با يا دي جون سوبرفيسيال يقعدوا عطاهم ربي باغ اكزومبل دراهم يقعدوا غير لازم كو دي بال مارك كو دي بال فواتور كو دي تروك وحده لي بال كامل غير مع المرايا مع المكياج مع واسمو. جو سوي داكور il faut être belle, il faut profiter de la vie, tout ça il y a pas de problème, bien sûr on profite. Ça il faut comprendre aussi la vie elle n'est pas faite que ça, hein. Elle n'est pas faite que de trucs. Il a aussi un potentiel, des choses plus deep, plus profondes. Voilà نعاونوا بها روحتنا ونخرجوا من هذه السطحيه وندخلوا في حاجات واحد اخرين. هذا تغذيه تاع النفس تاعنا تاع الروح تاعنا. اوكي ان شاء الله ça va marcher pour toi ان شاء الله. ان شاء الله ça va marcher franchement. et j'ai été très rapide عليها باش ما تكرهوش في هذه. باغ كونطخ عندي اوسي كما يقولوا entre guillemets قلت لي على لي كيسيون ils devront plus être de cette manière. Oui, on a parlé de ça d'ailleurs. Bon, les questions هذو كامل يلحقوا لي par message. Donc autant vous dire plutôt que des messages des fois je reçois on reçoit des questions على des choses les mêmes. ما نقدرش نريبونديو عليهم. Des fois c'est des conversations, lancer des conversations هكا باش تقصر. Malheureusement on peut pas se permettre نقعدوا في التليفون ونقصروا. On peut pas كيما نقولوا ما نتواصلوش في الخاص. Voilà.
حاجة واحدة أخرى إحنا ماذا بينا نقعدوا à votre disposition. Par contre les questions elles doivent être كما نقولوا simples et précises. فيهم les informations اللي لازم mais ماشي حكاية. Là si on n'a pas satisfait aussi, c'est tout ce que je peux faire parce que n'oubliez pas, c'est des questions sur téléphone, j'ai pas vu le cas, je ne peux pas me prononcer. C'est pour ça des fois on me dit non mais ma dioptrie je vous laisse, c'est pas suffisant. Écoutez, tout simplement. Ça reste une orientation. des fois نحبوا نسمعوا واش انا حابين نسمعوا. هذيك خلينا بصح يبقى انه ما سي با ماهوش تشخيص ماهوش علاج. هذا فقط ابوبري جو مي دون لو كيما يقولوا حنايا هكا كيما يقولوا في السياق في الكونتكست فوالا مي ابري il y a des choses à faire. D'accord. Donc اذا كم حابين يكون عندكم plus de chance la question تاعكم تلحق ديروا لي دي كومونتير سو هاد لا فيديو. لا بروشين فيديو انا جيني تري فاسيل نحكم لي كومونتير تاع هاد لا فيديو وريبوندي. C'est tellement facile ou c'est plus évident l'IA. D'ailleurs, on va répondre du coup plus. Oui. On a répondu plus parce qu'ils étaient صورتهم لي بصح نوض 6h du matin حتى 8h وانا نوجد الجمعة. فوالا بالجمعة. ميرسي. دونك انا بوتيتر هذاك الوقت لو كان ما كيما نقولوا ما انفستيتوش في لا ريشيرش على لي كيسيون لي كابتوري لي تروك كنا قادرين نديروا 2-3 فيديو ونفيدوا بلوس دو بيرسون ونريبونديو على كامل لي كيسيون. فوالا هذا واش كنت حابه نقول. دونك جاب لي ربي اتس وين وين سيتويشن. نتوما تربحوا لي ريبونس وحنا نربحوا لا فاسيليتي. فوالا جو كرو كون ا تو فيني. Maintenant, likez et d'ajouter la vidéo et laissez-nous des suggestions aussi. Proposez surtout les sujets parce que d'après les questions, il y a déjà j'ai le sujet الأول تاع قلت لكم تاع الدورة الأول اللي هضرت عليه إنه كيف نفرقوا بين الطيف التوحد وحتى اضطراب لغوي ومع dimanche plus d'informations sur Instagram à 16h. هذا déjà par le biais d'une question c'est un très bon sujet تاع الدورة. سوجي تاني اللي عجبني بزاف تاني كيف نخدموا التركيز والاستقرار تاع الاولاد تاعنا الى تري امبورطون. سوجي واحد اخر تاع دوره تاني تعجبني كيف نعاونوا لي مامون اي لي انسينيونت c'est-à-dire à attirer les enfants في لو كور ويعني نقدروا طرق كيف نعاونوهم باش يتعلموا احسن ونلقاو لهم دي astuces et tout. هذه تاني c'est-à-dire j'ai eu pas mal d'idées par rapport c'est-à-dire aux questions باش وعجبني aussi le sujet تاع les difficultés d'apprentissage مشاكل تعلم صعوبات التعلم. حاب يقول كيف يبداو من الاول كيف يبداو c'est-à-dire درت une فيديو على اضطرابات النوم عند الطفل كيف تعرفيها ايتو سي بريسك لا ميم شوز وشنو نبداو من الصغر كيف نفهموا بلي هذا لونفون il aura des difficultés d'apprentissage parce que كاين هذا المشكل بزاف عند الدراري il a des difficultés d'apprentissage ما يقدرش يتعلم وحده. هذه ثاني ce sera des sujets très importants في الدورات. اوكي c'est une bonne chose. Donc j'espère que هاد لا فيديو ما كنتش طويله بزاف فوالا et que répondait على بزاف تساؤلات كانوا عندكم. Je vous laisse مع une prochaine vidéo. Cliquez maintenant, abonnez-vous si ce n'est pas encore fait. On vous dit au revoir la prochaine fois, Inch'Allah. Allez, bye bye.